دون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عملكم خدعة بالشكل أبو طلقة واحدة. أول إشي هو طخه هذا الطلقة. هسا عملكم إياه طلق لين هي. أول إشي بنكبس على هاي النقطة الحمراء، نكبس على ممارسة إطلاق النار، نكبس أي واحدة منهم متوسط أو متقدم أو مبتدئ، نكبس عشان أول إشي أحسن. هسا طلق مستحيل يوقف، يعني كلمتين تكفوا، يعني طلع هسا